كلمة طيبة كلمة طيبة كلمة طيبة كلمة طيبة لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله كلمة طيبة كلمة طيبة كلمة طيبة كلمة طيبة كلمة طيبة كلمة طيبة لا إله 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 إلا الله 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 محمد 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 رسول الله رسول الله رسول الله كلمة طيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله كلمة طيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله كلمة طيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله كلمة طيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله